عملي فقد جعلت الاعتراف إليك بذنبي وسائل عللي. إلهي إن عفوت فمن أولى منك بالعفو، وإن عذبت فمن أعدل منك في الحكم. ارحم في هذه الدنيا غربتي، وعند الموت كربتي، وفي القبر وحدتي، وفي اللحد وحشتي، وإذا نشرت للحساب بين يديك ذل موقفي. واغفر لي ما خفي على الآدميين من عملي، وأدم لي ما به سترتني، وارحمني صريعا على الفراش تقلبني أيدي أحبتي، وتفضل علي ممدودا على المغتسل يقلبني صالح جيرتي، وتحنن علي محمولا قد تناول الأقرباء أطراف جنازتي، وجد علي منقولا قد نزلت بك وحيدا في حفرتي، وارحم في ذلك البيت الجديد غربتي، حتى لا أستأنس بغيرك يا سيدي. إن وكلتني إلى نفسي هلاكت سيدي، فبمن أستغيث إن لم تقلني عثرتي، إن لم تقلني عثرتي، فإلى من أفزع إن فقدت عنايتك في ضجعتي، وإلى من ألتجئ إن لم تنفس كربتي. سيدي من لي ومن يرحمني إن لم ترحمني، وفضل من أؤمل إن عدمت فضلك يوم فاقتي، وإلى من الفرار من الذنوب إذا انقضى أجلي. سيدي لا تعذبني وأنا أرجوك، إلهي حقق رجائي وآمن خوفي، فإن كثرة ذنوبي لا أرجو فيها إلا عفوك. سيدي أنا أسألك ما لا أستحق، وأنت أجل التقوى وأجل المغفرة، فاغفر لي وألبسني من نظرك ثوبا يغطي علي التبعات، وتغفر غالي ولا أطالب بها، إنك ذو من قديم وصفح عظيم وتجاوز كريم. إلهي أنت الذي تفيض سيبك على من لا يسألوك، وعلى الجاحدين بربوبيتك، فكيف سيدي بمن سالك وأيقن أن الخلق لك والأمر إليك تباركت وتعاليت يا رب العالمين. سيدي عبدك ببابك أقامته الخصاصة بين يديك، يقرع باب إحسانك بدعائه، فلا تعرض بوجهك الكريم عني، واقبل مني ما أقول، فقد دعوت بهذا الدعاء وأنا أرجو ألا تردني معرفة مني برأفتك ورحمتك. إلهي أنت الذي لا يحفيك سائل ولا ينقصك نائل، أنت كما تقول وفوق ما نقول. اللهم إني أسألك صبرا جميلا وفرجا قريبا وقولا صادقا وأجرا عظيما. أسألك يا رب من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم. أسألك اللهم من خير ما سألك منه عبادك الصالحون، يا خير من سئل وأجود من أعطى. أعطني سؤلي في نفسي وأجلي ووالدي وولدي وأجل حزانتي،
وإخواني فيك، وأرغد عيشي وأظهر مروتي، وأصلح جميع أحوالي، واجعلني ممن أطلت عمره وحسنت عمله وأتممت علي نعمته ورضيت عنه وأحييته حياة طيبة في أدوم السرور وأسبغ الكرامة وأتم العيش. إنك تفعل ما تشاء ولا يفعل ما يشاء غيرك. اللهم خصني منك بخاصة ذكرك، ولا تجعل شيئا مما أتقرب به في آناء الليل وأطراف النهار رياء ولا سمعة ولا أشرا ولا بطرا، واجعلني لك من الخاشعين. اللهم أعطني السعة في الرزق والأمن في الوطن وقرة العين في الأكل والمال والولد والمقام في نعمك عندي والصحة في الجسم والقوة في البدن والسلامة في الدين، واستعملني بطاعتك وطاعة رسولك محمد. صلى الله عليه وآله أبدا ما استعمرتني، واجعلني من أوفر عبادك عندك نصيبا في كل خير أنزلته وتنزله في شهر رمضان في ليلة القدر، وما أنت منزله في كل سنة من رحمة تنشرها وعافية تلبسها وبلية تدفعها وحسنات تتقبلها وسيئات تتجاوز عنها. وارزقني حج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام، وارزقني رزقا واسعا من فضلك الواسع، واصرف عني يا سيدي الأسواء، واقض عني الدين والظلامات حتى لا أتأذى بشيء من، وخذ عني بأسماعي وأبصار أعدائي وحسادي والباغين علي، وانصرني عليهم وأقر عيني وفرح قلبي، واجعل لي من همي وكربي فرجا ومخرجا، واجعل من أرادني بسوء من جميع خلقك تحت قدمي، واجعل من أرادني بسوء من جميع خلقك تحت قدمي، واكفني شر الشيطان وشر السلطان وسيئات عملي، وطهرني من الذنوب كلها، وأجرني من النار بعفوك، وأدخلني الجنة برحمتك، وزوجني من الحور العين بفضلك، وألحقني بأوليائك الصالحين محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين الأخيار، محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين الأخيار، صلواتك عليهم وعلى أجسادهم وأرواحهم ورحمة الله وبركاته. إلهي وسيدي وعزتك وجلالك، لئن طالبتني بذنوبي لأطالبنك بعفوك، ولئن طالبتني بلؤمي لأطالبنك بكرمك، ولئن أدخلتني النار لأخبرن أهل النار بحبي لك. إلهي وسيدي إن كنت لا تغفر إلا لأوليائك وأهل طاعتك، فإلى من يفزع المذنبون؟ وإن كنت لا تكرم إلا أهل الوفاء بك، فبمن يستغيث المسيئون؟ إلهي إن أدخلتني النار
النار ففي ذلك سرور عدوك، وإن أدخلتني الجنة ففي ذلك سرور نبيك، وأنا والله أعلم أن سرور نبيك أحب إليك من سرور عدوك. اللهم إني أسألك أن تملأ قلبي حبا لك وخشية منك وتصديقا بكتابك وإيمانا بك وفرقا منك وشوقا إليك يا ذا الجلال والإكرام. حبب إلي لقاءك وأحبب لقائي، واجعل لي في لقائك الراحة والفرج والكرامة. اللهم الحقني بصالح من مضى واجعلني من صالح من بقي، وخذ بي سبيل الصالحين، وأعني على نفسي بما تعين بي الصالحين على أنفسهم، واختم عملي بأحسنه، واجعل ثوابي منه الجنة برحمتك، وأعني على صالح ما أعطيتني، وثبتني يا رب ولا تردني في سوء استنقذتني منه يا رب العالمين. اللهم إني أسألك إيمانا لا أجل له دون لقائك، أحيني ما أحييتني عليه، وتوفني إذا توفيتني عليه، وابعثني إذا بعثتني عليه، وأبرق قلبي من الرياء والشك والسمعة في دينك حتى يكون عملي خالصا لك. اللهم أعطني بصيرة في دينك، وفهما في حكمك، وفقها في علمك، وكفلين من رحمتك، وورعا يحجزني عن معاصيك، وبيض وجهي بنورك، واجعل رغبتي فيما عندك، وتوفني في سبيلك وعلى ملة رسولك صلى الله عليه وآله. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والفشل والهم والجبن والبخل والغفلة والقسوة والمسكنة والفقر والفاقة وكل بلية والفواحش ما ظهر منها وما بطن. وأعوذ بك من نفس لا تقنع، وبطن لا يشبع، وقلب لا يخشع، ودعاء لا يسمع، وعمل لا ينفع. وأعوذ بك يا رب على نفسي وديني ومالي وعلى جميع ما رزقتني من الشيطان الرجيم، إنك أنت السميع العليم. اللهم إنه لا يجيرني منك أحد، ولا أجد من دونك ملتحدا، فلا تجعل نفسي في شيء من عذابك، ولا تردني بهلكا، ولا تردني بعذاب أليم. اللهم تقبل مني وأعلي ذكري وارفع درجتي وحط وزري، ولا تذكرني بخطيئتي، واجعل ثواب مجلسي وثواب منطقي وثواب دعائي رضاك والجنة. وأعطني يا رب جميع ما سألتك، وزدني من فضلك إني إليك راغب يا رب العالمين. اللهم إنك أنزلت في كتابك أن نعفو عمن ظلمنا، وقد ظلمنا أنفسنا، فاعف عنا فإنك أولى بذلك منا. وأمرتنا ألا نرد سائلا عن أبوابنا، وقد جئتك سائلا فلا تردني إلا بقضاء حاجتي. وأمرتنا بالإحسان إلى ما ملكت أيماننا، ونحن أرقاؤك
جميع الرجال نساء كبار صغار كلنا بأعلى الأصوات. فأعتق رقابنا من النار، فأعتق نار، فأعتق يا مفزعي عند كربتي ويا غوثي عند شدتي. إليك فزعت وبك استغثت ولوثت، لا ألوذ بسواك ولا أطلب الفرج إلا منك، فأغثني وفرج عني يا من يقبل اليسير ويعفو عن الكثير. اقبل مني اليسير واعف عني الكثير، إنك أنت الرحيم الغفور. اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي، ورضني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين. صل على محمد وآله الطاهرين. بين هذه الأعمدة العتيقة، حيث يلامس الدعاء أهداب السماء، وحيث تختلط أنفاس الزائرين بعطر الخشوع، هنا تروي الليلة قصة الجرح الذي لم يندمل. يا أمير المؤمنين، يا وجع الروح وملاذ القلوب ودمعة الفقد التي لم تجف، هذه الليلة يختضب المحراب بدمك ويئن التأريخ في سجوده الأخير. هذه الليلة تسيل دموع الملائكة على مصحف أغلق للأبد، وسيف غادر ارتجفت يده أمام جبين لم يسجد إلا لله. فزت ورب الكعبة. صرخة خفقت لها أرواح العارفين، وارتج لها قلب الزمان. أكان الفائز حقا من قضى، أم من بقي بعده يتلمس أثر خطاه؟ يا علي،
يا أبا المساكين، ويا باب الحكمة، ويا أول العابدين، وسيد الزاهدين، كيف لحروفنا أن تنعاك، وكيف لأصواتنا أن تفي حقك. يا علي، بك افتخر الإيمان، وبك سطعت فضائل الحق، وبك استقامت موازين العدالة. أيها العابر إلى الخلود، نم قرير العين، فذكرك خالد في صدورنا، وحبك شجرة طيبة لا تذبل أوراقها أبدا. السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا وصي رسول رب العالمين، السلام عليك يا أمل المستضعفين وأمان الخائفين. إلى روحك الطاهرة منا ألف سلام. يا أبا الحسن، كيف نرثيك ونحن الذين لم نعرف العدل إلا حين كنت ميزانه؟ كيف نبكيك ونحن الذين ما تذوقنا طعم الإيمان إلا حين كنت قدوته؟ يا سيد الأوصياء، في هذه الليلة الأرض تبكي لفقدك، والسماء تئن لحزننا، والمحراب يقف شاهدا على آخر سجداتك. أي يد تلك التي امتدت إليك غدرة؟ أي قلب ذاك الذي تجرأ على ضرب جبين طالما سجد لله خاشعا؟ يا علي، حين سقطت في المحراب لم يسقط جسدك فقط، بل اهتز الإسلام كله. انتفضت الملائكة في السماوات، وأظلمت النجوم حزنا، وتصدعت القلوب وجعا. يا أمير المؤمنين، نحن الواقفين ببابك، الحاملين لوعة فقدك، لا نملك إلا أن نتوسل إليك. خذ بأيدينا إلى الله، علمنا الصبر الذي صبرته، والثبات الذي كنت له عنوانا. السلام عليك يوم ولدت في الكعبة، والسلام عليك يوم ضربت في المحراب، والسلام عليك يوم استقبلتك الشهادة فاتحا ذراعيك للقاء الله. إلى روحك الطاهرة ألف سلام، وألف دمعة، وألف دعاء.
يا أمير المؤمنين، السلام عليك. يا أبا الحسن، السلام عليك يا من كنت نبراسا للمؤمنين ودليلا للمضطهدين ورحمة للعالمين. السلام عليك في هذه اللحظة حيث يصرخ قلبي في داخلي وتدمع عيني بحرقة وأنا على بعد المسافات منك، عاجز عن أن أكون هناك في مرقدك الطاهر في لحظات الوداع. يا مولاي، كيف لي أن أودعك؟ كيف لي أن أقول لك وداعا وأنت من كنت لنا الرفيق في أيام المحن، وكنت لنا الأمل في كل لحظة من الشدائد؟ كيف لي أن أرحل عنك وأنت الحلم الذي طالما تبعناه، والوجه الذي طالما رغبنا في أن نراه في كل حين؟ يا أمير المؤمنين، ها أنا ذا أقف على بعد المسافات منك وأنت في مرقدك الطاهر، جسدك الذي ضمته الأرض وروحك التي لا تزال ترفرف فينا وذكرك الذي لن يزول، ونحن لا نزال نحيا على أمل اللقاء بك. ولكن في هذه اللحظة، في هذا الوداع، يصبح كل شيء في هذا العالم ثقيلا، ويصير الهواء كالمسامير التي تخترق روحي. يا علي، لقد علمتنا الصبر وعلمتنا الصدق وعلمتنا كيف يكون الإيمان قوة تحطم كل الصعاب. كيف لي أن أبتعد عنك وأنت الحبيب الذي كلما مر الزمان ازدادت ذكراه في قلوبنا؟ كيف لي أن أودعك وأنت الذي لا يزال جرحك في قلوبنا ولا يزال صدى صوتك في آذاننا؟ اليوم في هذا الفراق أجد قلبي يتهالك تحت وطأة الحزن، وأجد أن الكلمات تتساقط من بين يدي دون أن تنصفك حقك. كيف لي أن أقول وداعا وأنت الذي عندما تذكرناك أضاءت في أرواحنا الأضواء، وأنت الذي حين سئل عنك الجرح كان جرحك أكبر من أن يحمل في قلب. يا مولاي، سلام عليك في كل لحظة، وسلام عليك في كل دمعة، وسلام عليك في كل كلمة تخرج من فمي وأنا أودعك. لا شيء يمكن أن يوفي بحقك، لا شيء يمكن أن يعبر عن حجم الفقد الذي يعتصر القلب، ولا شيء يمكن أن يخفف من الألم الذي يجتاحني وأنا على بعدك. وداعا يا أبا الحسن، ولكن الوداع ليس النهاية.
فكل لحظة في حياتنا ستكون لك، وكل ذكر منك سيكون شرفا لنا. وإن كنا بعيدين عن مرقدك اليوم فإن روحك تبقى فينا، ورحمتك تبقى فينا، وعزيمتك تبقى فينا. يا أمير المؤمنين، سلام عليك يوم ولدت، وسلام عليك يوم جرحت، وسلام عليك يوم رحلت، وسلام عليك في كل يوم من أيام حياتنا.
محراب ويلي طاح ابو حسين ودم الراس يتفايض على العين. يوم طاح ابو الحسنين مجروح ثار صياح ليل العريش بالنوح. طبره شلون طبره تشعب الروح. يا تشوف السم ودم الرايا يا سلوني ينصاب لك ماتم يا حامل جار. ينصاب ودمع عليك مثل السيل. ينصاب ويا ريت صوبك بالقلب. ينصاب وسالم تظل يا حامل حميه. يا وسالم تظل يا حميه يا الحميه. فبادر الناس إلى أمير المؤمنين وإذا به قد شق رأسه والدماء ملأت المحراب. فجمعوا ينادون وسيداه وعليا. هي خواض المناية من وصل يمك وانت الموت يرجف لو سمع باسمك. شلون السيف خضب شيبك بدمك وظلت شيعتك تلطم على الخدي. يضربونك يضربونك يا ليث العرب يصل واسمك بالعرش مكتوب ياصل ياصل ابن ملجم شلون عليك يوصل وطبر راسك يا حماي الحمية. يا وطبر راسك يا حماي آجركم الله. فاصطفقت أبواب الجامع وضجت الملائكة في السماء وهبت ريح عاصفة سوداء مظلمة. ونادى جبرائيل بين السماء والأرض بصوت يسمعه كل مستيقظ. تهدمت والله أركان الهدى وانطمست والله نجوم السماء وأعلام التقى وانفصمت والله العروة الوثقى. قتل ابن عم المصطفى قتل الوصي المجتبى قتل علي المرتضى قتل سيد الأوصياء قتله أشقى الأشقياء. فلما سمعت أم كلثوم نعي جبرائيل لطمت وجهها ونادت وابتاه وعليا. الله يا ناعب جعيد قلبه مرتب يا ريت صوتك لا علي مر وسمعته. كان عاد ما تمي بمحراب وسجدته
الله يا الناعف جعيتنا بهذا الامصار، قالها يا ويلي يا راح ابوك وهاللي العين، صاب المراد بسيفه وطر الراس نصين، من سمعته صاحت يا خويا حسن وحسين، قوموا لابونا تلاحقوا بالمسجد انصار، يا بقوموا لابونا تلاحقوا بالمسجد انصار. السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا علي بن أبي طالب، السلام عليك يا باب مدينة العلم، السلام عليك يا من بقيت الجروح فينا حتى بعد رحيلك. يا مولاي، ها نحن نأتيك هذه الليلة ونحن لا نملك إلا دموعا على وجنتينا وألما في قلوبنا. كيف لنا أن نرى مرقدك الطاهر ونشعر بالسكون في هذه اللحظة، بينما قلب كل واحد منا ينفطر على ما حل بك؟ كيف لنا أن نثبت أعيننا على القبة المقدسة ونحن نعلم أن بين أيدينا روحا عظيمة قد تجسد فيها كل معاني الحق والشرف؟ يا أمير المؤمنين، كم من السنين مرت على جرحك الذي لا يلتئم، كيف لنا أن نحتمل هذا المشهد؟ كيف لنا أن ننظر إلى مرقدك ونحن نعلم أن دمك الطاهر قد سال على أرض لم تحترمها يد الظالمين؟ كيف لنا أن نعيش في هذا المكان وقد أوجعنا قلبا بعد قلب ونحن نشهد الفاجعة التي حلت بك؟ كم من ليلة يا علي مثل هذه كانت القلوب تتألم وكانت الأرواح تهيم بين الجراح. كم من مرة وقفنا هنا نذكر في خواطرنا ذلك الصوت الذي قال فزت ورب الكعبة، ولا نزال حتى اليوم نشعر بحجم الظلم الذي لحق بك، رغم أن الزمن قد مضى. ولكن كيف لم يمض الحزن في قلوبنا؟ كيف لنا أن ننسى جرحك في محرابك الطاهر؟ يا أمير المؤمنين، كلما تذكرنا تلك اللحظة يتقطع القلب وتغرق العين بالدموع. كيف كان لنا أن ننقض لحظات رحيلك؟ كيف لنا أن نوقف هذا الفقد الذي يعصف بنا؟ تلك اللحظات يا علي كانت تمزقنا ونحن على أعتاب مرقدك، عجزنا عن البكاء إلا في خجل
عجزنا عن رفع رؤوسنا أمامك، ونحن نحمل في قلوبنا كل تلك الخيبات التي تلاحقنا، وكل تلك الذنوب التي ترهقنا. يا مولاي، كيف لنا أن نتحمل أن نراك جريحا في محرابك، وأنت الذي كنت رحيما باليتامى، حنونا على الفقراء، وما كانت يدك إلا يدا ترفع الظلم عن عباده. فما الذي جلب عليك هذا المصير الأليم؟ ولم تكن إلا داعيا للحق ومجاهدا في سبيل الله، صابرا على ما لا يحتمله بشر. يا علي، نحن هنا نرفع أكفنا بالدعاء، نبتهل إليك بأن تشفع لنا يوم القيامة. وها نحن نعيش في ظل غيابك، في ظل عجزنا عن مسامحة أنفسنا على أننا نعيش في هذا الزمان، وقد كنت أنت الحاكم الأمين، وأنت العدل الذي لم يعرفه الناس بعدك. كيف لنا أن نصبر ونحن نشهد هذا الفقد الذي يحيط بنا من كل جانب؟ يا أمير المؤمنين، نحن هنا نبكيك بألم وأسى، نبكيك في هذه الليلة المباركة التي تذرف فيها كل عين بحرقة، ونحن لا نعلم كيف لنا أن ننقلب عن هذا المصير، وكيف لنا أن ننجو من هذا الجرح الذي خلفه رحيلك. ولكننا رغم كل شيء نحن على يقين بأنك ستظل حيا في قلوبنا، وأن صوتك سيظل يتردد في آذاننا. يا علي يا علي يا علي يا علي، الكون هذا الكون بغيابك غدا، ظلمة وبوجه الحزن كله بدا،
هدمت والله أركان الهدى، هدمت والله. هاي صرخة حزن ونعليها. ممنوع ممنوع. الكون هذا الكون بغيابك غدا، ظلمة وبوجه الحزن كله بيده. هدمت والله أركان الهدى. هاي صرخة حزن ونعليها، هاي صرخة حزن. توقف الكون وعلن ساعة حدا، عليك مو طائفة بكل، عليك مو طائفة بل كل العباد. حزنت ولجلك علي لبست سواد، والدموع الفاطمة تهديها. اليوم يوم آلامنا ويوم الدمع، يوم ويا الحسن كنا ننصدع، كل قلب ويا ابو الاكبر ينفجع. اليوم احنا زينب نواسيها. اليوم اليوم هاي قلوبنا تحمل حزن، اليوم كل روح بمصيبتها توين. اليوم حدر لقى حيدر يندفن، اليوم حدر لقى حيدر يندفن. دون هاي الدنيا شنسوا بيها، دون هاي الدنيا شن. أرض حيدر ادخلوها بسلام، ندفن بيها والبقت بس ليتام. بعد عينه من يقدم لها الطعام، وهاي ايتام منو يباريها. أرض حيدر ادخلوها بسلام، دفن بيها والبقت بس ليتام. بعد عينه من يقدم لها الطعام، وهاي ايتام منو يباريها. وداعت الله يا سليل الأنبياء، داعت الله يا ولي الأولياء، داعت الله يا معين الفقراء. قبرك وهاي السما تضويها، قبرك وهاي السما. نحن نقف الليلة في رحابك، نشهدك أننا نحبك ونواليك ونعتصم بحبلك، ونحيا على ذكرك ونموت على نهجك. السلام عليك يوم ولدت طاهرا في بيت الله.
والسلام عليك يوم ارتقيت شهيدا في محرابك، والسلام عليك يوم تبعث حيا وأنت تقود المؤمنين إلى الجنان. إلى روحك الطاهرة منا ألف سلام وألف دمع وألف دعاء. يا علي، يا أمير المؤمنين، يا جرح العدل الذي لن يندمل أبدا، السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا وصي رسول الله، السلام عليك يا يعسوب الدين، ورحمة الله وبركاته. قد بكته ويقيمون الصلاة وله ناحت ويؤتون الزكاة، مذ دعا جبريل في أذن الحياة قتل المولى أمير المؤمنين. أهي الآيات تجري أم دماء، قطرة تكفي لتنشق السماء، قالع الباب على الأكتاف جاء، ليت شعري أوذا ليث العرين، بأبي ليثا به الإسلام قام، لم يعد يرفع ظهرا للقيام، لم يعد يرفع ظهرا للقيام، ذابل العينين يومي بالكلام، ذابل العينين يومي بالكلام، ورمت رجلاه من سم اللعين، ورمت رجلاه من سم اللعين، كم يتيم قال ابشر يا طبيب، وخذ الروح وقل حتما يطيب، لا نطيق العيش من دون الحبيب، لا نطيق العيش من دون الحبيب، فهو كف الدهر والحصن الحصين. آسفا قال استعدوا للضياع، ذا أبوكم راحل حان الوداع، ذا أبوكم راحل حان الوداع، وصل السم إلى لب النخاع، بعدما سيف الردى شق الجبين، صوت البيت ينادي وأباه، وجهه الأصفر يحكي ما دهاه، زينب تدعو لديه هكذا من بعده تقضي السنين، زينب تنشد من حسين وقلب أبلاعته الصداع، يا خويا بوالد شتقول يرجع ولا ما يرجع، يقل أصواب ابونا مشيت وما ظن علته تبرى، ولو ان يا زينب تشوفين بيه سوت الطبرة،
خطف لونه وصبح وجهه مثل عصابة الصفرة، سيف الصوبة مسموم خلى حشاه تتقطع، لكن القطع رجواي يا زينب حكي الجراح، بس ما عاين صوابه ظل يصفى جراح براح، يخاطب والدي يقول له باكر يا علي ترتاح، نتزعل ولي حقنا بالله شلون ما نجزع، ينصايب ينصايب لك ماتم يا حامل جار، ينصايب ودمع عليك مثل السيل، ينصايب يا ريت تصوبك بالسيف، ينصاب وتظل سالم يا حماي الحميه، وتظل سالم يا حماي الحميه. السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا وجيها عند الله، السلام عليك يا علي بن أبي طالب، السلام عليك يا أبا الحسن والحسين، السلام عليك يا وصي رسول الله وحبيب فاطمة الزهراء، السلام عم الرسول وزوج الطاهرة الزهراء البتول، السلام عليك يا قتيل المحراب، السلام عليك أيها المظلوم في حياته والشهيد عند ارتقائه. كيف لي أن أتحدث إليك وأنا أشعر بالخجل من الذنوب التي أثقلت روحي؟ كيف لي أن أرفع رأسي بين يديك وأنا أعلم أنني لست أهلا لرحمتك؟ لكنني ما جئت إلا لأسكب دمعتي على أعتابك وأبث شجني بين يديك. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت